بتناسبك هاي البقى استاذ؟ استنى خليك معي. ايه ممتازة. هي مشان اليوم، وهي مشان بكرة، ومشان بعد بكرة كمان. احط لك بطاقة؟ ايه ايه حط لي. شو بتحب اكتب؟ اكتب شي رومانسي بيأثر بالبنات. خلي الباقي لإلك. ما قلت لي وين العنوان؟ هلا بكتب لك العنوان. ايه اللي بأي نادي؟ ليش مين معك؟ ايه انطروني، مسافة الطريق مو أكتر. لا أردفتها، خلص ما رح أتأخر. تفضل، شكرا لك. شرفت. مين المرسل؟ ستاس. من ستاس. ايه كيفكم؟ وينك لهلا؟ منيح اجيت. قطعوا النفس. ايه بابا. آسف، بس ما فيني أحكي هلا، أنا مع يلينا. طيب ماشي. هي أول مرة رح أسهر براحتي. يلا تعال. يلا لكان زين. السهرة يلا. اليوم حلو بالسريع. يلا على السهرة لك. ما في عسل. كيفك؟ صبايا مين تارك المي مفتوحة؟ تعبت الدنيا هون. يلينا هاد موبايلي. الو براجع. شو حابة تعملي بعد السهرة؟ شو ما بدك؟ هيك كتير يا لينا، ما ضل مكان نحط فيه الورد. بس أنا مو شايفة المعجب ليكون ما بده يورجينا وشه. هو مشغول كل الوقت ومانو فاضي، لهيك ما في يشوفني. عم تقنعيني ولا تقنعي حالك؟ برأيي عم يتهرب. إذا بده يشوفك بيلاقي شي طريقة، ما بيخلي شي يمنعه. إمتى آخر مرة شفتي فيها هذا ستاس؟ من أسبوع ما هيك؟ من 2.5 أسبوع. لو كان بحبك عن جد كان إجا بنفسه، مو بيبعت ورد. شو هالحركات السخيفة؟ محتال. ايه الحق معك. هذا كل شيء لليوم. أهم شيء قدرنا نخلص من الصحافة. أي. طبعاً بجهودكم، ومرق كل شيء على خير. تابعوا الشغل ضمن الجدول المعلن، بس خلونا ننتبه من هلأ ورايح. انتهى الاجتماع، يعطيكم العافية. الله يعطيك العافية. شكرا بالإذن. لك. بالإذن شكراً منك. لك. بالإذن. عن إذنك. هي بطاقات دعوة للأوبرا، شركائنا بعتوا لنا إياها. اشكريهم بالنيابة عني. حاضر. هلا حتى خلصت. ستاس، خليك معي. نعم، لا تروح، بدي إياك شوي. نحكي بعدين. شو رأيك تروح على الأوبرا مع يلينا؟ أوبرا؟ بس ما فيني اليوم، لازم أحضر وثائق لجنة الفحص الحكومي، ما عندي وقت. وأنا كمان ما عندي وقت بالمرة، بس لازم نلبي. هاي الدعوة رسمية، منشان هيك خد يلينا وروحوا سوا. إذا انخدش خدش واحد ما عاد في موتور. بوريس شكراً كتير. يلا بشوفك. كيفك؟ يلينا ممكن نحكي شوي؟ ما فيني، متأخرة على شغلي. لو اتصلت كنت وفرت على حالك مشوار. بعد السيارة.
ما رح بعد قبل ما نحكي. يا لينا أنا فعلا كنت كتير مشغول وما قدرت إجي. شغلك بالقطب الشمالي؟ على فكرة صار في هنيك أبراج، كان فيك تدق لي من هنيك. قلت لك كنت كتير مشغول، عم رجع على البيت فارط من التعب وبس بدي نام. لو سمحت يا لينا، أول ما فضيت إجيت لعندك، بالأصح أول شي جبت بطاقات وبعدين إجيت. وبطاقات شو هي؟ لمسرح الأوبرا. يا لينا إذا ما بتحبي الأوبرا منلغي المشوار. يا الله، كنت دائما أحلم روح على الأوبرا. بتمنى إنه يعجبك. نسيت البطاقات، لحظة بس. شو أنت أعمى يعني؟ شو هالقلة الذوق؟ ليش صفيت هون؟ هاد ممر للمشاة. وانت شو علاقتك بقى؟ بالمناسبة كنت رح تدعسني. وقح، أنا بورجيك. شو عم تعملي؟ مو شايف وين واقف هاد؟ يلا رح نتأخر على العرض. استنى بس دقيقة. شو هالقلة الذوق؟ امحي الصورة. إيه طبعاً ممكن امحيها، ما في مشكلة بنوب، بس إذا حضرتك صفيت بالمكان يا لينا الصح. خلينا نمشي، رح نتأخر. انا قلت لك امحيها. بعدي ليكي شلونها في مجال تهدى شوي؟ امحي الصورة احسن ما ما كسر رح هالموبايل أوعى. على يا لينا راسك. بعدي، لا تحاكي، وطي صوتك واحكي معها بأدب. بعد انت احسن ما خربط لك هالواجهة. خربطها لشوف. لك أنت شو عم تعملوا؟ بعد عنه، لا بعد عنه. رح نورجيك. بدي بلغ عن مشكلة. أنت منيح؟ أنا منيح. كنت مفكرك عقلت، بس مصر تبهدلني. حسابك بعدين. ليش عم تبهدله؟ أنت لازم تكون فخور فيه. لا، وليش بقى؟ لأنه في واحد غبي وقف سيارته بممر المشاة وبعدين تهجم علي وأستاذ ما تحمل لهيك ضربه. عم تحكي جد؟ إيه. ما توقعت، فاجأتني. يلا لكان تعالوا لوصلكم. اطلعوا لشوف. يلا تعال. لازم تعقمه كل شوي. كأنك عم تبالغي. لا لا أبدا. شو بك؟ ليش ما نمت؟ مو جاييني نوم. متضايق من شي؟ لا بنوب، شو خطر لك؟ يا لينا أنا بكون أول شخص بحياتك؟ الأول والأخير. في ناس بيحبوا بس مرة واحدة بكل حياتهم.
وأنا من هالناس، وأنت هيك ما؟ ايه، وانا كمان. في حدا عنده أي سؤال؟ ابدا. لا ابدا، كل شيء لا، واضح. ما بعتقد. معناتها اليوم خلصنا، يعطيكم العافية. الله يعافيك. كوسيا، ممكن نحكي شوي؟ ايه اكيد. شوفي، عم فكر عين استاذ مدير تنفيذي للشركة. لازم نعوده على المسؤولية. هالشركة هلأ ولا بعدين رح تصير إله. ايه أنا واثق رح ينجح، بس بده شوية دعم. بصراحة هلأ عنده حبيبة جديدة وكتير ظريفة، أثرت فيه بشكل كتير إيجابي. متأكد من هالقرار؟ شو فكرتك؟ عم تستعجل، لازم تفكر أكتر. أنا بعرف استاس من صغره، ما صار له سنة راجع من لندن ولسه ما بيعرف شي عن شغلنا. أنا برأيي لسه بكير كتير، ما له مستعد لهيك شي. أنا الوحيد يلي بقرر إذا كان مستعد لهيك شيء أو لا. علم استاذ تفاصيل الشغل. مثل ما بدك. استاذ، شو الاخبار يا رفيقي؟ ماشي الحال. وين هالغيبه؟ صار لك شهر مو مبين. وضعك مو عاجبني بلوم. حتى انا مو عاجبني، ابي شوفي. يخالفني بالشغل. وهديك البنت ما عم تساعدك بالموضوع؟ هي جزء من المشكلة. شو بتحب تاخذ استاذ؟ مثل العاده. تكرم. 2. على عيني. تخيل، انا اول واحد لا بحياتها. تقولها، عم تحكي عن جد؟ ايه، عم تتصرف كأنه لازم دغري نتزوج ونخلف أولاد وننقبر بعدها. بدك تدير بالك، هي لازم تأردفها بأسرع وقت. يا ريت. أبي متمسك فيها، ما فيني أتركها. الحل بسيط، بتروح لعندها. تفضل. يسلم. بتقلها حابب نكفي سوا، بس للأسف نحن من عالمين مختلفين وطريقة تفكيرنا مختلفة، هيك هي ما عاد تستمر معك. برأيك بتقتنع؟ طبعا بتقتنع، بس روح هلا بلا ما تأجل الموضوع. ايه بحاول، ليش لا؟ ستاس، سيمون رجع من السفر عن جد؟ واليوم عامل سهرة عنده بالبيت. والله؟ ايه، فخلص موضوع صديقتك، شو كان اسمها؟ يلينا. يلينا، وتعال على السهرة معنا. شلونك؟ يلينا هون؟ لا يا لينا بالشغل، ما رح تجي قبل 2-3 ساعات. بقدر ساعدك بشي يا ترى؟ ممكن. جاهزة لهالشي؟ شي حلو. صحتك. صحتك. تفضلي، هذا البيت. واو، شو هالبيت الفخم هذا؟ مثل ما انك شايفة، هون بيعرفوا ينبسطوا. جميل. يلا يا جماعة، قوموا نرقص. يلا هيك، يلا. شو رأيك لعبقلي؟ ايه حلو.
البحر شوب كتير. فعلا جوا خنقة. واو اهلا وسهلا معك حق. بالحلوين، انبسطت فيكم. شو بدنا نشرب؟ تيكيلا. خيار رائع لعيونكم، وهي احلى كاس تيكيلا. تفضلوا خلونا نشرب نخبز صحبه. سيمون، مو وقت المشاريب هلا. ليش يا اتركهم زلمه؟ شو بحالهم. المعنى؟ خلينا نفوت. ايه ماشي منفوت. شو هلا نشرب؟ أها. شو شبك؟ ليش وقفنا؟ شوفي، هدي حياتي هدي، لا تكون مفكر رح اسمح لك تتقرب مني هيك بهالبساطة. وين المشكلة؟ نسيت يا لينا؟ كنت جاي على السكن لحط حد لعلاقتنا. فيك تقولي إنه أنا صرت حر هلا. تفضل. إن الرقم المطلوب خارج نطاق التغطية، يرجى المحاولة لاحقاً. سيد ميخائيل لو سمحت، يا لينا، شو عم تعملي هون؟ كنت جاي لحتى أشوف أستاذ عايزته بموضوع مهم. عنده اجتماع ومشغول. شبك بنتي، مبين عليك تعبانة. حاسة حالي مو كتير منيحة، دايخة وماني قدرانة وقف. تعالي ارتاحي بالسيارة. بصراحة امبارح قضيت كل وقتي بالشغل وماني نايمة منيح. ما في داعي تقلق. بدك تستفرغي؟ قد ايه صار لك حامل؟ الدكتور قال لي صار لي 4 أسابيع. استاذ بيعرف؟ بابا؟ بابا شو الموضوع؟ استاذ؟ في عنا شي مناسبة؟ بهنيك يا ابني، رح تصير أب عن قريب وأنا رح صير جد. بس بالأول لازم نعمل العرس. موزة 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 موزة. يخليكم لبعض. دير بالك عليها. كتير حلوين مو هيك؟ برأيك بيستغني عنا بقى؟ حل عني. يلا يا جماعة على السيارات، رايحين على المطعم. أخذته مني. ليش هي مو أنا؟ ليش؟ حدا يفهمني ليش مو أنا؟ ليش؟ لكلاني. ضيق الخصر. الفستان طويل، لازم نقصره شوي.
مرحبا إدوارد، أنا آسفة على التأخير. أوه، ما عم صدق إنك هون. ما توقعتك ترجعي أبداً. ليش عم تحكي هيك؟ طبيعي يحكي هيك، مو عروسة جديدة؟ عندك شهر عسل وإجازة أمومة. أي إجازة هي؟ وأي شهر عسل لازم نشتغل مشان نلحق العرض. برافو، هذا الكلام اللي بفش القلب. الزواج ما بيعني بيت وطبخ ونفخ. بعدين الرجال بيحب المرأة العملية أكتر. شو بلاقيك جايبة معك تصاميم جديدة. إيه تفضل. اها شبكي، عادي ارتاحي. هذا شيء كتير طبيعي، بصير بمراحل الحمل الأولى. ممكن حالة عصبية أو ضغط بالعمل. لا تقلق، ما في أي شيء خطير. نفس الكلام قالوا الأطباء لزوجتي. أمر طبيعي وما في شيء بيخوف. ضلت تشتغل طول فترة الحمل، بعدين ماتت وقت الولادة. ما في مجال للمقارنة. كل سنة عم بتقل نسبة حالات الوفيات أثناء الولادة، ومستوى التشخيص حالياً أفضل. يلينا بتحب شغلها كتير، وهالشي مو منيح. بدي كنت تدير بالها على حالها أكتر، على الأقل من هلأ لحتى تولد بخير وسلامة. فهمان علي ما هيك؟ كنت كتير خايف عليكي، ما صدقت امتى وصلت. أنا منيحة. طمنيني، كيف صرتي هلأ؟ بصراحة فضل. أول شي كتير شكراً خفت لك. بس هلأ صرت أحسن. ما في شي خطير ما هيك؟ رح أحكي لك كل شيء عن وضعك، وبعدين أنت بتقرري إذا كان هالشي خطير أو لا. بصراحة جسمك كتير ضعيف بالنسبة للحمل. عندك حالة صحية ممكن تؤدي لضعف بتغذية الجنين أو ولادة مبكرة. لهيك بنصحك تضلك بالفرشة طول فترة الحمل، كرمالك وكرمال الجنين. ما فيني أعمل هيك، عندي كتير شغل. أنا قلت لك مدام، القرار إلك. بالنهاية هي حياتك وهذا طفلك. شو هالمسخرة؟ لا تكوني جنيتي، شو هاد؟ بترجاك سامحني. شو يعني سامحني؟ نحن في بيناتنا اتفاق. يلينا كنت معتمد عليكي، وباقي للعرض بباريس شهر واحد وبس. إدوارد أنا بفهمك، بس للأسف ما عاد فيني كمل شغل. أنا حامل. شو هالحظ؟ مين رح يقدر يكمل شغلك هلأ؟ كيرا. ما بصير يلينا، ما بصير. أنا عطيتك فرصة حقيقية. بتعرفي كم وحدة بتتخرج كل سنة؟ وبتحلم تشتغل بهذا المكان؟ أنا اخترتك أنت من بين كل رفقاتك، وميزتك وعطيتك هاي الفرصة، وهالشي ما بيصح لأي حدا. بس حطي ببالك من هاللحظة هذا المكان تسكر قدامك وللأبد كمان. اجينا وجبنا معنا احلى اميره بالدنيا. استاذ ألف الحمد لله على سلامتكم يا بنتي. الله يسلمك. مين بتشبه أميرتنا؟ برأيي بتشبه جدا. شكرا كثير. يسلموا ايديك. الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمك. شكرا. هات أعطيني حفيدتي. ليكم ما أحلاها. رح اختار الاسم عنكم، يليزافيتا يودينا. دخيل هالوش ما أحلاه. يسلم لي هالوش مثل القمر. هذا اسم أمي. ايه بس بصراحة عمو، أنا وأستاذ كنا عم نفكر باسم تاني، مو هيك؟ هي حبيبة جدة وأنا بدي اختار لها اسمها. يليزافيتا يودينا لابقلها كتير، على اسم ستها كمان. ما أحلاها. إذا بتريدوا صورة للذكرى طلعوا لهون، أعطوني ابتسامة صغيرة وحلوة. يلا رح صور.
وينها حبيبة قلبي؟ كل عام وانت بخير ماما. كل عام وانت بخير يا لينا. عيد ميلاد سعيد يا لينا. شكرا كثير. مني منطفي الشموع؟ بتمنى لك العمر كله. بس هاد مو كل شيء. كل سنة وانتي سالمة. كثير حلو. كل سنة وانت شكرا كثير عمو. عقبال المية. أنا كمان عندي هدية لإلك حبيبتي. شو هي؟ بس لسه ما خلصت ماما، ضل السطح. تعالي شوفي البيت الحلو اللي عملت لك إياه. هي طالعة لجدة وراح تصير مهندسة قد الدنيا. ما هيك يا حبيبة قلبي؟ ايه جدو؟ بس تكبري رح تصيري مديرة شركة جدك، ما هيك؟ هيك. دخيل هالضحكة. استاذ، عندي عرض رح يعجبك. يسلم ايديك. تترأس اجتماع المساهمين. أنا؟ بس مو بكير على هيك شيء؟ أنا مو دائما رح أكون جنبك. رح يجي يوم وتدير فيه الشركة لحالك. بس فاجأني الموضوع. حبيبي، أنا عن جد متأكدة إنك رح تكون قد هي الثقة. شكرا حبيبتي. وين رفيقتي حبيبة قلبي؟ أريانا، انبسطت كثير بجيتك. حبيبتي، معقول يكون اليوم عيد ميلادك وما أجي عايدك؟ صباح الخير. صباح النور. تفضلي حبيبتي، بعرف إنك بتحبي الورد كتير. شكرا. كل سنة وأنت سالمة. بتمنى لك السعادة وراحة البال كل العمر. شكرا حبيبتي. شو رأيك تعدي وتشاركينا؟ إيه، خليكي افطري معنا. شكرا كتير لإلكن، بس متأخرة على المكتب. وأنا كمان صار لازم أمشي، عندي كتير شغل. بتحب وصلك بطريقي؟ إيه ليش لا؟ شكرا لك. نحكي بعدين. باي حبيبي، موفق. لازم نعيد الاختبار، هالشي ما بيصير. رؤي، الخطأ بسيط، ممكن نتغاضى عنه. لا هيك ما بنقدر نضمن النتائج. استاذ ارجع بعدين إذا بتريد، مشغولين. استاذ استنى شوي لو سمحت، في عندي شي مهم كتير. هلأ كنت عم حاول أقنع كوستيا إنه نحن لازم نعمل إجراء اختبار إضافي لمواد الفواصل الطابقية، بس هو ما عم يقتنع معي. مو شايف في مشكلة، نطلب فحص خبرة تاني. بشكرك كتير، معناها رح أعتمد عليك بالموضوع. بالإذن منكم. أنت كيف بتوافق على طلبها؟ بابا قال إنه أنا يلي بهتم بالأمور المتعلقة بهالبرج. طيب يا ترى أنت بتعرف شو ممكن يكلفنا هالفحص؟ إيه شو يعني؟ تفضل ارتاح. اقعد خلينا نحكي شوي. اسمعني وركز معي. انت عم تمثل صورة المدير بهالشركة. انا وبس انا يلي عم غطي اخطائك. فلو سمحت استاذ، اهدى وريح لي حالك ولا تتدخل بشيء انت ما بتفهم فيه. ومشان تقدر تفهمني صح، شوف هدول. مو مهم، هي اللي عم تركض وراي والتقينا مرة. شوف، بالنسبة لأبوك العيلة أمر مقدس. هدول الصور ما حدا شافهم غيري. بس إذا ضليت تزعجني حبيبي رح ورجيهم لأبوك. مفهوم مو؟
أهلا وسهلا، ما بدنا نحتفل؟ مشان شو الاحتفال؟ ليش مو أنت اللي رح تدير اجتماع المساهمين؟ بلا. معناتها لازم نحتفل. صار فيك تطلقها بكل بساطة. رح اضطر اجل موضوع الطلاق. كيف يعني؟ بس أنت وعدتني. أبوك مبسوط منك وثقته فيك زادت. بيثق فيني، بس لما رح جيب سيرة الطلاق رح يبطل يثق فيني وقتها. كوستيا كشفنا، وهلا عم بيهددني انه رح يحكي كل شيء لأبي. ما فيني اعمل شيء، لازم نكون حذرين. حذرين أكثر من هيك. 3 سنين ونحن علاقتنا بالسر وما في شيء تغير لهلا. أنا لساتني على شيء أو ما في شيء عم يتغير بوضعنا. وشو المطلوب مني أعمله؟ طلقها لحتى نتزوج. بكفي. المشكلة مو بس بموضوع الطلاق، المشكلة بليزا. إذا اتطلقنا يا لينا رح تاخدها مني. وساعتها أبي ما رح يتردد بقتلي. طيب وإذا بنتكم ليزا ضلت معك؟ كيف ممكن يصير هالشي؟ أنا عندي فكرة، بس بدي مصاري وبطاقة البنك تبع يلينا. بجيب لك إياها، ما في مشكلة. كتير منيح. معناتها هدي حالك. لك انت شو عملتي؟ يعني برأيك كيف بدي مثل دور الجوز الوفي؟ روق حياتي، روق واسمعني. هذا جزء من الخطة. لك أي خطة هي؟ هذا الشيء لازم تشوفه يا لينا. بس أبي ما رح تقول لأبوك شيء. ليش ما نمتي؟ كنت عم بستناك. بفهم إنه بدك تحسسيني بالذنب لأني عم بتأخر بشغلي؟ ستاس، مو هاد اللي قصدته أبداً. أنت بتعرف إني ما بحب نام من دونك. بدك تتعودي، أبي معتمد علي بالشغل ورح يصير دوامي أطول. ماشي، رح حاول. صحيح، قبل ما أنسى، أعطيني بطاقة البنك تبعك مشان جدد لك إياها بكرة. يلا رح جيبها. تفضل. يسلموا. شو هذا ستاس؟ شو بده يكون يعني؟ لا تاخدي للموضوع أبعاد تانية. شوية حمرة، كان عندي لقاء عمل بالمطعم، يمكن شي بنت دقرت فيني بالغلط. كيف ممكن تكون بالغلط؟ كيف بتدقر شفايفها بقميصك؟ شو قصدك؟ انت ريحتك كحول وعم تكذب. شو لازم تكون ريحتي؟ قلت لك كان عندي لقاء عمل بالمطعم. شو اشرب مي طول السهرة يعني؟